السلام عليكم خوتي مغاربه، مرحبا بكم في قناة ماركت بليس طنجة العقاريه. دار تجارية كاينه في البرانوس القديمة مع دار الصحافه، دار جات على الشارع، شوكه، ثمن رخيصه، همزه. الثمن غنخليه مفاجاه، الثمن غيبقى مفاجاة في الاخر ديال الفيديو، غنقول لكم الثمن ديالها. فيها 3 façades، الواجهة الاولى، الواجهة الثانيه، والواجهه الثالثه. فيها ثلاثة كراجات، كراج الاولاني والثاني والثالث. شوكه، طرقان مزفتين، طرقان ديال 10 الزفت و 8. شوكه فيها جوج طبقات، فيها جوج بارتمات، بارتمان الاولى والبارتمان الثانيه، فيها جوج بارتمات، جوج طبقات وثلاثة الواجهات، شوكه، ثلاثة كراجات. كاينه في دار الصحافة برانس القديمه، وعندها اطلال على الملعب الكبير، كيبان لك الملعب. بالنسبة للثمن ديالها، الثمن غيبقى مفاجاه، الثمن ديالها همزه، ثمن 75 ديال المليون، 75 ديال المليون، ثمن رخيص همزه، 75 ديال المليون. والدار جديدة مصلوحه مفينيه ب installation ديال الماء والضوء ديالها. خوتي تدخل تسكن، والكراجات تجاريين تقدر تكريهم بالثمن، يعني بالثمن تكريهم. بغيتي تدخل الطوموبيله، بغيتي تكريهم، يعني عندك انت حر ثلاثة كراجات ديالك، يعني كرا مطلوب تماك. اي projet خدام، اي projet فتحتي راه خدام تماك، والثمن فقط ب 75 مليون. المهم 105 نخليها لكم، اللي بغى يتواصل بالسيد محمد، السي محمد الوسيط العقاري اللي كيخدم معنا، وسيط العقاري الرقم 1 في المغرب خصوصا طنجة. اتصلوا به اللي بغيتوا الدار، مرحبا بكم وشكرا، السلام.